تشوفوا غادي ندخلوا مع ال manège، مع ال rond-point. ها هو ال rond-point تاع البوسكي، هذه ال rond-point تاع ال manège. ها هو رانا دايرين ال rond-point. ها هو ال manège هنا خوتي، ها هما les bâtiments. ها هي la maison كي راهي هنايا متواجدة في هادي les bâtiments ال marron. كي تجي قاضي ب la rocade تاعك تدخل مع هادي، ها هي هنايا تدخل à droite، ها هي من la rocade تدخل مع هادي les bâtiments en face ليك، تلقاه ال manège، ومنها تلقى ها هي خوتي الغاشيه كيما راكم تشوفوا معانا ما شاء الله، ما تلقاش بلاصتك وين تدخل. ها هما خوتي بزاف راهم يقارعوا، راهي تقارع باش تدفع الدوسيات تاعها. ها هو راه متواجد كيما قلت لكم خوتي، ها هو en face ال manège، ها هو جاي في التونسي، يقول عمارة التونسي. ها هو هنا جاي في la rocade en face manège كيما راني موريكم خوتي. ها هما الشعب راه يقارع باش راهم يدفعوا في الدوسيات، راهم دايرين la chaîne، راهم يدفعوا في الدفوع معنا. هذه هي اللحظات. الناس راهي تدفع في الدوسيات خوتي وراهم يشوفوا. ها هما شوا الواطا مازال ما جابوش، باش ما نقولكش كاين الواطا داخل والناس راهي تشوف، ما كانش خوتي، راهم يحطوا، راهم يديبوزو مثل الدوسيات تاعهم باش يشروا الواطا. راهم معلقينهم les fiches، هما les fiches techniques تاعهم. تيغو 4 Pro قال لك كاينه، تيغو 2 Pro. تي كيما قلت لكم مازال ما جابوش الواطا لل showroom، راه خاوي، شاو الناس راح تحط دوسياتها. هذا هو زعما الحاضر، وهذا هو او الغاشي بزاف ما باش نزيد نقدم، زعما راهم يحطوا في الدوسيات. والسلام عليكم خوتي، وهذا هو جديد شيري، قال لك غدوه ولا غادي يدخلوا السيمانة الجاية ولا يدخلوا، قال لك والله اعلم. هذا هو الحاضر وهذا هو جديد كما راكم تشوفوا معنا. الناس راهي déposer في الدوسيات تاعها، شاو الواطا تاع ال showroom تاع disposition باش يعرضوهم مازال ما جابوش، راهي خاوية داخل ال showroom، راهم يدخلوا الناس يدفعوا دوسياتهم. والسلام عليكم خوتي، وفي فيديو جديد ان شاء الله.